مساء الخير مشاهدينا الكرام مرة ثانية في هذه الحلقة. في هذه الفقرة احنا هنتكلم على فيروس انفلونزا الطيور الجديد، كل ما له علاقة بما اعلنت عنه الدكتورة منى محرز نائب وزير الزراعة لشؤون الثروة الحيوانية والداجنة والسمكية من اكتشاف نوع جديد لمرض انفلونزا الطيور H5N2. هنعرفه من ضيفي الدكتور عبد العزيز السيد عبد العزيز رئيس شعبة الثروة الداجنة بالغرفة التجارية بالقاهرة. اهلا بك. اهلا بحضرتك واهلا بالساده المشاهدين. ايه قصة الفيروس الجديد؟ هو الاول احنا عايزين نقول ايه اللي حدث في الشتاء ده. يا ريت. الشتاء ده حدث طبعا مشاكل كثيره جدا عندنا. انتشرت بعض الفيروسات في المزارع ادت الى نفوق اعداد كبيره جدا عندنا في المزارع. كان عندي نيوكاسل كان شرس جدا هذا العام، عندي الاي بي ايضا كان موجود في مشاكل فيه، ادى في بعض المزارع الى نفوق، وبالاخص المزارع اللي هو النظام التقليدي النظام المفتوح مش النظام الكلوز. واحنا عارفين ان التسمين قطاع التسمين اللي احنا بنسميه في الصناعه قاطره صناعه الدواجن في مصر. فلما اقول القاطره بدات تعطل يبقى هتعطل ايضا ما بعدها. تمام. اللي بيجر وقف فيحصل مشاكل فين؟ في العربات الاخرى. فلما حدث الكلام ده ادى الى نفوق اعداد كبيره جدا، ادى الى ارتفاع تكلفه الانتاج، مما ادى الى ارتفاع اسعار الدواجن في الاونه الاخيره ووصوله في المزرعه الى 30 جنيه. تمام. ده نمره واحد سبب الارتفاع. يبقى الارتفاع ما كانش مبالغ فيه، الارتفاع كان عندي نسبه نفع عاليه جدا، ادت لو انا عندي 10000 كتكوت مات 4000، فانا بحسب الحسبه بتاعتي على ال 10000 وليس على 6000. ده اللي ادى الى ارتفاع. لكن في الاونه الاخيره الحمد لله بدا في انضباط للمنظومه، والنهارده الفراخ في المزرعه ب 25 26 من المفروض تباع لحضرتك ب 29 او 30 جنيه. ايه بقى موضوع الفيروس الجديد اللي هو H5N2؟ بس ثانية واحدة، هي عمرها ما بتوصلنا ب 29 30؟ هقول لحضرتك. يمكن اتكلمنا، انا فاكر انا اتكلمت مع حضرتك مره سابقه وقلنا ان الجهات الرقابيه عليها دور كبير جدا، ولكن المشكله اللي بتواجه الجهات الرقابيه ان انا ما عنديش تسعير. فانا استحاله انا حضرتك جبت البانيه مثلا ب 90 جنيه ب 85 جنيه، ما اقدرش انا جهه رقابيه اجي احاسبك الا اذا كان عندي مرجعيه على اساسها استطيع ان اقوم بحسابك. طيب مين اللي يقترح احنا اللي اقترحنا الكلام ده التسعيره المنضبطه طيب علشان ينفذوها؟ طيب هقول لحضرتك الغرف التجاريه بصفه عامه دائما وابدا هي المرجعيه الاساسيه للاقتصاد المصري. وبناء عليه حينما يتم إصدار تسعيرة يومية استرشادية من الغرف التجارية، من المفترض أن الجهات الرقابية تقوم بتنفيذها وتطبقها. بالظبط. تمام؟ لكن هي عاوزة حتة قانونية. قانونية تأتي منين؟ تأتي من استصدار قرار من معالي وزير التموين يقول إحنا هنعتبر أن التسعيرة الاسترشادية دي بمثابة أن هي تسعيرة جبرية فقط لا غير. وبناء عليه تيجي بقى التموين، يجي مباحث التموين، كل الجهات الرقابيه تيجي تراقب حضرتك عشان انت المفروض تبيعي البانيه ب 70 جنيه وبيبيع ب 85 جنيه. تمام. دي جزئيه الخاصه بالتسعير. لكن احنا لما بنتكلم دائما وابدا احنا كاصحاب صناعه احنا بنتكلم على الصناعه داخل المزرعه وليس حلقات وسيطه، لاني انا ما اقدرش اتحكم فيها، الجهات الرقابيه تتحكم فيها. لما نيجي نتكلم على الفيروس H5N2، ال H5N2 حدث ان العتره دي عتره جديده وظهرت في في الدقهليه. حقيقي المعهد المرجعي للرقابه على الانتاج الدجني بذلوا مجهود كبير جدا وبداوا يتحركوا تحركات ايجابيه، ونزلوا عملوا تقصي نشط في البقره اللي هم جابوها وخدوا منها العينه وودوها المعمل وتم استخلاص او العتره المتواجده ل H5N2 من الكلام ده، وبدا يتحركوا بطول وعرض المنطقه. لان من المفترض انا في المنطقه دي انا باخد 5 كيلو طول وعرض في كل الاتجاهات عشان اشوف كان في مزارع اعرف اذا كان في اصابات. ما لقوش اي اصابه الا في المزرعه دي نمره واحد. نمره اثنين ما فيش اي اصابات، ده المعمل اللي قال الكلام ده في المزارع المجاوره. ولكن احنا بنقول حاجه ثانيه، احنا كاصحاب صناعه او احنا كغرف تجاريه احنا يهمنا في المقام الاول هذه الصناعه. اكيد. لان الصناعه دي هي ارخص بروتين حيوان لكل افراد المجتمع. تمام. طب ازاي احافظ عليها؟ يبقى احنا قلنا يا جماعه لابد يكون عندي تحركات ايجابيه، خطوات استباقيه. تمام. حتى لا يحدث اي مشاكل في ظل ان احنا حضرتك خلي بالك سلوكياتنا غير منضبطه. طيب ثانيه واحده، ده بيقودنا لان احنا نرجع 3 4 خطوات الاول يا فندم 5.
مزرعة البط اللي ظهرت فيها هذه المشكلة أساسا إزاي ما كانتش تحت الرقابة البيطرية اللصيقة؟ طيب عايزين نقول حاجة تانية عشان ندي كل حد في المنظومة تمام. حقه. هو من المفترض الهيئة العامة للخدمات البيطرية بتعمل تقصي نشط بصفة مستمرة وبالأخص في فصل الشتاء. تمام. ده مفروض. الهيئة بتتحرك من عندها، ولكن أنا عندي مديريات طب بيطري متواجدة في كل المحافظات. المفروض. أنا عندي 27 محافظة فيها مديرية طب البيطري. له وظيفة، أنت مش قاعد هناك وخلاص، لا قاعد بتتحرك تحط إيجابية مع المزارع المتواجدة، المفروض تعرفها وتعرف الأطباء اللي بيشرفوا عليها وتعرف الأمراض المتواجدة في محافظتك، ودي كل الكلام ده المفروض ده شغلتك. لكن أنا بتكلم إن اللي حدث البط اللي هو المحلي معلوش رقابة صارمة. وده شيء يعني احنا اتكلمنا مش فيه مره مقبول. واثنين وثلاثه. معلوش رقابه، خلينا نتكلم بصراحه. مش مقبول، ده شيء مش مقبول يا فندم، انا بقول تمام. لحضرتك البط المحلي معلوش رقابه. البط المستورد اللي احنا بنستورده بيبقى عليه رقابه. ليه؟ انا بعمل موافقه استيراديه، بجيب من بلد منشأ ما يكونش موبوءه، ولما بينزل المطار انا باخد عينه، اخد العينه اوديها المعمل صحه الحيوان، واخد النتيجه بعد هي سلبيه مفيش مشاكل، ويتم محجور 17 18 يوم. طب عشان ليه لو في حاجة تبان. عشان اديله تحصينتين انفلونزا الطيور، ثم بعد ذلك يتم الافراج عنه. معنى كده انه انفلونزا الطيور متوطنة عندنا احنا. ده من زمان مش من النهارده. تمام. يا فندم ما فيش كلام. عملنا ايه بقى علشان نحل هذه الازمه، خاصه ان حضرتك قلت ان نفس الموسم ده كان فيه في مشاكل اخرى ما حدش قال مرتبطه لا. بفيروسات تانية. تمام. احنا كنا عاوزين نقضي على انفلونزا الطيور وعاوزين أيوة نطور صناعتنا، هنرجع تاني للكلام اللي بنقوله في كل الحلقات. تمام. لابد ان انا اقوم بتطوير منظومه الثروه والدجنه في مصر وهيكلتها. انا عندي مزارع زي ما قلت لحضرتك اوبن، نظام مفتوح، النظام التقليدي العادي، ودي موجوده في القرى، وعندي مزرعه واثنين وثلاثه بجوار بعضهم، والسلوكيات غير منضبطه. يعني ممكن انا اصيب. اذا لازم يبقى فيه منع او اغلاق. لا الاول انا اطورك. انا النهارده انا ما اقدرش اغلق. ده الثروه بتاعتي، ده البروتين اللي انا متواجد من خلاله، والا هعتمد لا على انا مش الاستيراد. قصدي ان احنا نعمل كده، انا قصدي ان احنا نمنع وجود اكتر من مكان جنب بعض. ده اولا. ماشي. ثانيا نطور كل مكان بحيث ما يبقاش في عندنا المزارع احنا خدنا مفتوحه دي خطوه تاني. استباقيه في هذا الامر. جميل. قلنا المزارع المتجاوره في حدود 500 متر اه تعتبر كانها وحده واحده، تمام. جميل. كلهم يخشوا مره واحده ويخرجوا مره واحده. جميل. دي نمره واحد. نمره اثنين، لهم الاولويه في التطوير والتحديث والهيكله، لكن الاولويه دي لحد النهارده ما جاتش. ليه بقى؟ يعني ازاي؟ يعني انا من المفترض ان انا اوفر اراضي في الظهير الصحراوي واعمل وسائل جذب. لما اتكلم على الاستثمار، انا كدوله عاوز الناس المستثمرين الاجانب يجوا عندي، اعمل ايه؟ اعمل حوافز للاستثمار. كيفيه جذب المستثمر الخارجي للاستثمار في جمهوريه مصر العربيه. تمام كده يا فندم؟ من المفترض حضرتك تعملي انا جذب الاستثمار. انت راجل عاوز اطورك، عاوز احدثك، انا قاعد جنب البيت بتاعي، مزرعتي بطلع من البيت اروح على المزرعه، انا عاوز انقلك بالمكان ده اوديك الصحراء. ايه اللي هيوديني؟ طبعا هو مش هيرضى. بالظبط. يبقى انا لازم اعمل لك ايه؟ وسائل جذب. وسائل الجذب هو مش ضامن ان هو هيبيع كويس وان هيبقى فيه لا مزايا هيبيع في افضل. ما هقول لك الأدوية المزايا. لا في مزايا يا فندم. التحصينات في مزايا. والكلام ده مش هيروح. هو في مزايا. المزايا هقول لحضرتك. الاول انا المفروض الدوله تديني الارض. ايوه. والكلام ده بنقوله مره واثنين وثلاثه. وانا الاوان ان يتم التخطيط الجدي والفعلي على ارض الواقع لتطوير منظومه الثروه والدجنه في مصر. أكيد. وبالاخص قطاع التسمين اللي احنا قلنا من الاول ان ده ايه؟ قاطره صناعه دواجن في مصر. تمام؟ القاطره ليه؟ ان هو ده كل 45 يوم دوره، فسرعه دوران راس المال فيه سريعه جدا. أكيد. وفيه تمام. دي نمره واحد. نمره اثنين، هو يستفاد لو انا الدوله وفرت له الارض مع المرافق. لازم الكلام. وانا بقول للدوله توفر له الارض فقط، ده غير بحق انتفاع باي وضع كان. لان انا عندي شكوى مر الشكوى في قنا والاقصر واسوان واسيوط وسوهاج. في ناس عاوزه تعمل مزارع. محافظات الصعيد يا فندم في ناس عايزه تعمل مزارع مش قادرين ياخدوا ارض. حتى لما خدوا ارض في الظهير الصحراوي وضع يد وبيدفعوا رسوم للمحافظه، مش عايزين يقننوا لهم. ولما بيجي يقننوا لهم ما فيش تحركات ايجابيه على ارض الواقع. الساده المحافظين فوق دماغي من فوق، لما بتيجي تتكلمي معاهم تعالى خد ارض، ولما يجي ينفذ ولا كلام كان في الكاميرا موجوده، فالكل بيتكلم امام الكاميرا.
احنا طبعا نثق في كلام حضرتك، ولكن حق الرد مكفول تماما لمحافظين محافظات المعنيه اللي الدكتور عبد العزيز اتكلم عليها يا دلوقتي، فندم من حقه. انا ويردوا علينا يا في فندم قصه. انا متواجد، انا بعمل تمام. استثمار، انا عايز اعمل تنميه مستدامه. التنميه المستدامه للصناعات متناهيه الصغر اللي هي دي، عشان ارفع الاقتصاد القومي لابد ان انا اعمل الكلام ده، وفي تسهيل للاجراءات عشان زي ما قلنا لحضرتك نجذب مين؟ المستثمر الصغير عشان يروح يستثمر في حته مزرعه، لما يعملها كلوز هيستفاد 100,000 افاده. على الاقل هيقلل نسبه النفع اللي عنده، اذا كانت نسبه النفع 20 30% تبقى 5%. هيزود الطاقه الانتاجيه بتاعته اللي تصل الى 180%، يبقى انا بزود طاقه، انا اقدر ازود الطاقه الانتاجيه بتاعتي، اعمل اكتفاء ذاتي، اصدر الى الخارج، اقلل تكلفه الانتاج، نسبه النفع بتقل. ده اللي احنا بنتكلم عليه واحنا عاوزينه. تمام. هستاذن حضرتك، هنخرج نشوف تقرير ونرجع عشان نعلق عليه. تابعونا. انفلونزا الطيور كانوا قالوا عليها زمان ان هو كان مرض منتشر جدا، لكن ما اعتقدش ان هو بال يعني بالكم اللي هم قالوه زمان. انا دلوقتي اعتقد ان الامور بدات تتحسن اكتر كتير من عن زمان بصراحه، بسبب الاعلام والنصائح للناس اللي بتربي الطيور وكده. والله المفروض نقضي عليه الوقايه اولا، بعد كده بالنسبه للانفلونزا الطيور ما انتهاش كل يعني. تيجي من التوعية يعني في المجتمع، ان عدم التربية الناس اللي بتربي في الاسطح وفي العشش والحد، فتبقى يعني نظام المزارع تيجي عن طريق الجمعيات. الحمد لله الايام دي يعني الدولة مسيطرة عليه، فيعني ما مش منتشر قوي الحمد لله. بالنظافة، يعني ايه بالنظافة؟ لازم يبقى فيه رعاية صحية والاهتمام بالنظافة الكاملة. عدنا لحضراتكم. ايه رايك يا دكتور في التقرير؟ يعني انا طبعا مهم جدا التوعيه والارشاد والنصح، ده مهم جدا. واحنا اتكلمنا يمكن لما ظهر الاتش 5 ان 2 قلنا لابد يكون في حملات توعيه وارشاد للمربين. وعايز اقول لحضرتك انا ما بحبش كلمه تربيه منزليه، لكن اقول تربيه ريفيه، لان التربيه المنزليه ممنوعه في المدن، ولكن في الريف احنا بنعضدها وبنقويها وبنوعي الناس بيها وبنقول لكن مع مراعاه مع مراعاه الاتي، ان احنا قلنا الكلام ده ان يربي النوع الواحد في العمر الواحد في المكان الواحد. يعني ما تربيش عدة أنواع في مكان واحد، وعلى أن يكون هذا الأمر في آخر البيت أو آخر الدار، ما يمرش عليها المارة ولا الأطفال، واحد بس يراعيها ويرش جير يطهرها بحاجات بسيطة جدا. وإذا حدث أي تغيير عنده في الشكل العام أو الدواجن، يبتدي الوحدة البيطرية اللي هو تابع أو القريبة منه يروح بلغ عنها. يعني سريعة. احنا بنعضد التربيه الريفيه جدا جدا، لان في عندي عائلات معيله، ودي تعتبر نواه اساسيه ان انا عاوز اعمل اكتفاء ذات الريف، يرجع الريف مره اخرى كمنتج. ده اللي احنا عاوزينه وبنسعى اليه، وان شاء الله هنتحرك فيه في صدد الكلام ده كله. اتمنى، انا عندي يمكن مقابله في هيئه الاستثمار ان شاء الله يوم الاربعاء القادم، يا رب. اتمنى ان انا اعمل تحركات ايجابيه مع رئيس هيئه الاستثمار، ويوصل الكلام اللي هقوله لمعالي رئيس الجمهوريه، لان انا في المقام الاول بيهمني الثروه الداجنه. انا ما فيش اي دوله جنبي احسن مني، انا عندي كل الخبرات التراكميه وعندي علماء على اعلى مستوى، ليه انا ما اصدرش لكل الدول المجاوره؟ ده مهم جدا. وعايز اقول لحضرتك حاجه، غرفه تجاره القاهره وبالاخص اللي احنا بننتمي اليها، وانا يمكن بمثل الشعب العام على مستوى الجمهوريه، غرفه تجاره القاهره الحمد لله لها دور بارز وواضح بصفتها الغرفه الاكبر في الشرق الاوسط. يمكن احنا عندي لقاء ان شاء الله بعد غد مع الكويسه عشان نتحرك بردك في اللحوم والكلام ده كله. احنا بنسعى جاهدين، ودور الغرفه بارز وواضح، وكل الجهات الرسميه تسعى الى غرفه تجاره القاهره بصفتها الغرفه الام وفيها كل الخبرات التراكميه. بنتمنى ان احنا كلنا نكون عند حسن ظن من ياتوا الينا. كل التوفيق يا فندم ان شاء الله. خلينا بقى نتكلم على الفيروس الجديد H5N2 واهم ما يجب علينا معرفته وما يجب على مربي الدواجن معرفته فيما يتعلق بهذا الفيروس. هل مثلا ينتقل من البط لباقي الطيور؟ هل في فترة حضانة معينة؟ طبعا بينتقل لحيوانات أخرى، بينتقل للبشر؟ كل ما له علاقة. هقول لحضرتك حاجة، يعني يمكن أهم شيء عندي إن أنا أعزل العترة، وتم عزلها الحمد لله. وده الدكتورة منى محرز قالت الكلام ده كله إن هي تم عزل العترة، وإن شاء الله يبتدي بإنتاج لقاح لهذا الفيروس. الفيروس ممكن ينتقل من الطائر إلى طائر،
وده طبعا لابد ان انا اخد اشتراطات خاصه بالمزارع المتواجده، ازاي اطهرها، ازاي انا اتبع الاسلوب العلمي في التطهير والتعقيم. ما فيش عندي اماكن العترة دي اللي هي سلالة الفيروس. سلاله بيتم اللي عزلها، هي مختلفة عن السلالة اللي كانت موجودة قبل كده. طبعا هو انا بس مش عايز اتكلم بالتفصيل فيها، انا بتكلم برطوش لان في ناس متخصصه تتكلم في الكلام ده كله. انا هي عباره عن عترتين اتحدوا وعملوا العتره الجديده دي زي ما قالوا، لكن انا بتكلم ان انا مهم جدا ان انا كيفيه ان انا اعزل، وزي ما قلت لحضرتك في الاول. ثانية واحدة، عترة بمعنى كده ان هي محتاجة امصال مختلفة عن اللي كانت تنفع في النوعين التانيين. هو من المفترض ان انا عندي النهارده امصال متواجده تستطيع ان تقوم بتثبيط فعاليه هذا المرض، ولكن احنا ان شاء الله عزلها ليه؟ عشان انتج، بالظبط عشان انتج. وده نجح فيه زي ما قلت المعهد المرجعي للرقابه الانتاج الدجني بكل اللي فيه، بكل الناس اللي اشتغلت، بكل الناس اللي بذلوا المجهود سواء هم او غيرهم. احنا بنشكرهم تمام، لان احنا حينما يحدث خلل احنا بننتقد هؤلاء الناس. طب لما الناس تشتغل لازم نشكرها على المجهود اللي بذلوه. فاحنا المفروض الراجل اللي هو صاحب المزرعه يتخذ اول احتياطات الاحترازيه من الاول، ان انا المفروض يكون المزرعه الامن الحيوي، ازاي يكون محاطه بسور، ازاي يكون في مغطس، ازاي يكون في مغطس ادم قدام، مفيش شبابيك مفتوحه، مفيش مكان للطيور تخش عنده. من المفترض بيطهر كويس جدا، وفي اساليب للتطهير من خلال الطبيب المقيم او المشرف على المزرعه. بكل الامور دي بتؤدي الى تثبيط المرض. ده تقريبا بتمثل 60% من عدم دخول المرض الى المزرعه، وال 40% او ال 30% من خلال الامصار التي يتم حقنها للطائر. طيب. ده التوعيه. بيبان بعد قد ايه اهم مراحل؟ هو المفروض فتره الحضانه من 3 ل 7 ايام بصفه عامه. بالنسبه للدواجن ولا بالنسبه للبشر؟ بالنسبه للدواجن، اما احنا البشر ما فيش عندنا حاجه الحمد لله، لسه ما اقدرش اتكلم عن البشر اذا لان ما حصلش اي حاجه، فانا مش عايز اقول، لكن في ما فيش حاجه يعني خالص. لان هو اصابات يا فندم ما فيش، لان هو اصلا ما ظهرش الا في البقعه المتواجده دي وتم محاصرته. ما فيش حتى حينما تم عمل تحركات ايجابيه من الجهات المعنيه لم يتم الحصول على اي اصابه في محيط لما قلت لحضرتك المكان المتواجد فيه، وده شيء جيد جدا. طيب، واحنا بنتكلم بوجه عام بقى على فكره المجازر وفكره الذبح، منع الذبح خارج المجازر والقانون والامور وصلت لغايه فين؟ يمكن احنا عملنا عده اجتماعات برئاسه الدكتوره منى محرز، واحنا كان من المفروض عملنا حوار مجتمعي عشان نشوف الناس عاوزه ايه من طب اهم الحاجات اللي طلبوها ايه؟ يعني هم كانوا اتكلموا ان احنا عايزين فتره زمنيه لتوفيق الاوضاع، عاوزين مبالغ ماليه، عاوزين تراخيص للمحال. هو ده ابرز الكلام اللي حدث. احنا كنا بنقعد مع مجموعه من الوزارات المعنيه وبالاخص وزاره التنميه المحليه، لان هي اللي في ايدها ان هي المفروض تسهيل اجراء التراخيص من خلال المحليات. طبعا كان المفروض نطبق 1/4 اللي هو اللي جاي دوت، لكن احنا طالبنا ان يتم التطبيق بعد شهر رمضان، وكنا مستنيين موافقه الجهات الرسميه. يعني احنا الكلام ده اتكلمنا وقعدنا واجتمعنا وجات الموافقه زي ما بلغت بهذا الامر، لان انا المفروض انا في اللجنه انا المتحدث الرسمي عن تطبيق القانون، فمن المفترض ان انا كنت ابلغ، لكن بلغت شفهيا. المفروض انا لما اتكلم على حاجه المفروض يكون كتابه عشان ما حدش يقول لي كلامك مش مظبوط، لكن انا بتكلم بلغت ان جت الموافقه من الجهات المعنيه بتطبيق القانون. فاحنا المفروض هنطبق القانون ان شاء الله بعد العيد، ولكن يجب ان يتم التحرك الايجابي من الان مع كل الوزارات المعنيه من النهارده. نتحرك في اجتماع فوري، نقعد نقول كل دور وزاره ايه. وزاره الصحه انت ليكوا دور، التنميه المحليه ليكوا دور، البيئه ليكوا دور، الشرطه ليكوا دور، التجاره ليكوا دور، الغرف لها دور، كل واحد يعرف دوره المنوط به، عشان لما اجي اطبق يبقى انا كل واحد قام بالدور على الوجه الاكمل. بالظبط، عشان ما حدش يقول لا انا ما حدش قال لي. لا، المفروض المحليات النهارده عليها دور تقوم بتبليغ جميع المحلات ان سيتم تطبيق القانون بعد العيد. انت عاوز ايه هنساعدك. عاوز الصندوق الاجتماعي اللي هو جهاز تنميه المشروعات، احنا عندنا استعداد ان احنا نروح معاك. بس هو المشكله الرئيسيه ان الصندوق قال انا استحاله هدي حد الا بورق رسمي، دي فلوس الدوله. أكيد. فمن المفترض ان احنا نرخص للناس، لكن يجب ان تتحرك المحليات. لازم الترخيص الاول، وبعدين بعد كده ثم بعد ذلك انت عاوز فلوس ايه هنجيب لك من جهاز تنميه المشروعات المبالغ اللي انت عاوزها. الكلام ده في كل المحافظات. الاول احنا نطبق القاهره والجيزه، ثم بعد ذلك تباعا على جميع المحافظات. لكن احنا ليه قلنا القاهره والجيزه؟ الناس كلها بتقول لك ما فيش مجازر. لا، احنا عندنا مجازر تستطيع ان تقوم جزر 3.3 مليار طائر، وده تقريبا 1.5 مرة انتاج مصر.
يبقى انا عندي المجازر تكفي، ولكن المشكله الاساسيه في المجازر ان هي غير موزعه توزيع جغرافي، دي المشكله. ولكن احنا لما بدانا بالقاهره والجيزه هم اكبر محافظتين دول تقريبا يستهلكوا من 30 ل 40%، عندنا المجازر المجازر بتاعتهم جاهزه يا فندم. احنا عندنا مجازر في اطار 60 ل 80 كيلو متر تستطيع ان تجزر 1.2 مليار، يعني قد استهلاكك مره ونص. لكن احنا لما قلنا القاهره، لكن ادينا فرصه للمحافظات الاخرى. ليه؟ من المفترض الساده المحافظين يشوفوا مديريات الزراعه والطب البيطري اللي عندهم، يشوفوا عندهم مجازر قد ايه، العجز عندهم ايه، يبتدوا يعملوا المجازر ويجهزوا نفسهم، لان انت تباعا هطبق عندك. فانت المفروض تكون جاهز وبتتحرك خطوه ايجابيه وتسهل اجراءات للي عاوز ايه، هنرجع تاني للمحافظات اللي اصلا عندها نقص تمام في المجازر، في هذه الصناعه والمجازر والمزارع وكله. صح. من المفترض ان انا عندي احنا خلي بال حضرتك يمكن في مجازر انشئت قريب جدا، يمكن احنا طلعت، يمكن الاقصر طلع فيها مجزرين اليومين دول، طالعين الاقصر اليومين دول. في بعض المحافظات متقدمه عشان تنشئ، لكن القضيه الاساسيه اللي بتواجههم ان في ابعاد وقائيه، في قرارات وزاريه منظمه للصناعه. هذه القرارات بتدي ابعاد وقائيه علشان يبقى بعيد عن الكتله السكنيه وبعيد عن اي مزرعه، عشان لا تنتقل اي عدوى لا من المجزر للمزرعه، عشان احافظ على الصناعه. القضيه الاساسيه بتواجه كل الناس، عايز ارض. فليه المحافظات ما توفرش للناس ارض؟ نرجع تاني لقصه توفير الارض. ما هو ده مشكله لينا كلنا، احنا كلنا بنواجه المشكله دي. خلي بالك المساله بحاجه لقرار سيادي في الموضوع. انا اتمنى ان الساده المسؤولين من خلال التلفزيون المصري، سواء معالي رئيس الجمهوريه سواء معالي السيد رئيس مجلس الوزراء، احنا بنعضد الصناعه، احنا بنقويها. ليه؟ عشان عايز امنع التلوث، عايز احافظ على الصحه العامه. في فرق كبير جدا ان انا اعمل وقايه وان انا اعالج. طيب انا هسال حضرتك سؤال تاني. المفروض احنا الدوله عندها توجه لدعم المشروعات الصغيره، متناهيه الصغر والصغيره والمتوسطه. تمام يا فندم. لو بنتكلم على المشروعات الداجنه او الداجنيه، اي حاجه في يعني زي ما حضرتك تحبوا تسموها، دي من جهه التمويل بتعتبر صغيره ولا متوسطه؟ هو مفروض صغيره ومتناهيه الصغر، يعني صغيره متناهيه الصغر. واللي انا عايز اقول لحضرتك شيء جيد جدا، انا بتحرك مع البنك الزراعي المصري، والناس حقيقي عندهم استعداد تام للتمويل ب 5% من المبادره اللي انا بعمل صناعه، وده شيء ممتاز. لكن زي ما قلت لحضرتك احنا عاوزين تسهيل الاجراءات في الاراضي. اتمنى ان هذا الامر احنا طال انتظاره، اتكلمنا فيه مره واثنين وثلاثه واربعه. اتمنى وكل الناس حاطه الموضوع في عنقي انا. ليه؟ لان انا بحافظ، انا بحب بلدي ولازم عاوز اعضد صناعتي، وانا يمكن بتكلم فيها باخلاص. فاتمنى ان الساده المسؤولين ايضا هم كمان يعضدونا، لان احنا ملناش مصلحه، مصلحتنا في اقتصاد بلدنا يعضد. انت عايش هذه الصناعه علشان تفتح بيوت وعلشان نكفي الدخل المصري، وربنا يكرمنا ونصدر. الدكتور عبد العزيز سيد عبد العزيز، رئيس شعبة الثروة الداجنة بالغرفة التجارية بالقاهرة، نورتنا يا فندم. شكرا لحضرتك وشكرا للساده المشاهدين. شكرا. مشاهدينا الكرام، بكده انتهت هذه الفقرة. بعد الفاصل معانا أستاذ الدكتور المنيسي، وهنتكلم عن الكبد، وهنعرف أكتر عن تطوير مراكز الكبد في مصر، وآخر التفاصيل اللي احنا قدرنا ان احنا نعرفها فيما يتعلق بحملة 100 مليون صحة.